هذا ليس غريب على أصدقائنا وأخوتنا من كل البلدان اللي فيها المنظمة هذه، واللي حسيتهم حريصين على النهضة اللي قاعدة تعيشها تونس والمساهمة فيها. وفي الجانب اللي والحقيقة هو ماهوش أول مرة احنا نتقابل، احنا عندنا مدة كنا مع بعضنا في بعض الإنجازات اللي شفناهم، ومن بينهم الفضاء اللي عملناه للأم والرضيع. فكانت بداية متاع مشاريع طيبة ياسر اللي احنا اليوم ان شاء الله باش نوصلوها مع بعضنا، باش تكون مكثفة اكثر الانشطة هذه وهالمشاريع هذه اللي قاعدين نوصلوا فيها بكل سعادة وبكل سرور وبكل فخر معاهم. احنا مرة اخرى ممتنين لاصدقائنا واخوتنا، ونقول لهم يعطيكم الصحة، وتونس بلدكم راهي الناس الكل، وراو ان شاء الله بقدر ربي كي نجاح تونس هو النجاح لنا الكل. أكيد. شكرا. إن شاء الله.